بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الفل عليكم، وحشتوني جدا جدا. النهارده بقى عامله لهم غدا كده حاجه زي العسل يا جماعه، شيش طاووق بس بتتبيله بقى مميزه قوي، هيعجبكم جدا. اتمنى بس لو اول مره تشوفيني ان انت تنزلي تعملي لايك للفيديو، تعملي اشتراك في القناه وتتابعيني ان شاء الله باذن الله. كل وصفاتنا اقتصاديه متنوعه، ميزانيات زي ما انتم شايفين كده. انا بوريكم بس المقطع ده، انا رجعت له لان تتبيله الشيش طاووق انا هوريها لكم دلوقتي، بس احنا كنا عاملينها من اول الشهر، وانتوا عارفين ان انا بعمل ميزانيه كل اول شهر. عملنا الشهر اللي فات ميزانيه ال 2000 جنيه، اللحوم والفراخ وكل حاجه في البيت والمشتريات وكل حاجه. فعشان كده انا ورجعت المقطع اهو، بوريكم التتبيله انا كنت عاملاها ازاي. كنت عامله بصله ومعاها قرن فلفل احمر ضرباهم في الكبه، وبعد كده حطيت فلفل اخضر وحطيت طماطمايه، وهبدا انزل بالبهارات بتاعتي عشان خاطر اعمل تتبيله الشيش طاووق. هنا استخدمت كيس تتبيله الشيش طاووق، لو موجود عندك، مش موجود عندك هنستبدله بالبهارات اللي هي بصل بودر وتوم بودر وبابريكا. هي دي بديله لتتبيله الشيش طاووق. موجود عندك زي كده اشتغلي بيه. انا حطيته وحطيت شويه بابريكا مدخنه بتدي طعم حلو قوي قوي، وحطيت شويه صويا صوص او بابريكا اللي هي باربيكيوز بتاع الشوي، بيدي طعم كده مميز. فانا حطيتهم وحطيت شويه زعتر وشويه حبهان بودر. هي دي التتبيله بقى اللي احنا ماشيين عليها. اضافتنا بقى فيها زياده هي عصره الليمون ومعلقه الخل، عشان تخلي اللحم بتاع الفراخ بتاعك تبقى ايه، طريه كده وحلوه. على فكره دي طريقه حلوه قوي قوي لتتبيله الفراخ المشويه. نزلت بشويه زيت، واخر حاجه هي سنه من الكاري، بتدي لون حلو وبتدي ريحه حلوه. كل الحاجات دي زي ما قلت لكم ممكن تحطي كيس التتبيله، وانا زودت معاه بهارات اهو. عايزه ما تستخدميش كيس التتبيله، امشي على البهارات اللي احنا حطيناها. حطيت هنا سنه فلفل اسمر، وطبعا الملح، وابدأي بقى اضربي كل المكونات بتاعتك دي، خليها سايبه خالص. يعني بصوا الخليط عامل ازاي، عشان خاطر ما يبقاش فيه يعني تدي فرصه للحم بتاع الفراخ ان هو يشرب التتبيله بتاعتك. وزي ما قلت لكم لو رجعتوا للفيديو بتاع الميزانيه بتاع الشهر، هتلاقوني ان التتبيله دي انا عملت منها كميه كبيره، وقسمتها نصين. نص دبلت بيه فرخه مقطعاها للشوي، ونص التاني اهو هقطع فيه الشيش. ضفت بس معلقه عسل، هتدي معاكي لون حلو قوي قوي، وتدي معاكي عارفه اللي هو الصوص البني الحلو قوي ده وانت بتشوي. وبعد كده حطيت الخضار. انا بحب اتبل الخضار بتاعي مع الشيش، ليه بقى؟ بيبقى مبهر يا جماعه وطعمه حلو قوي. فانتي لو مش هتشيلي في الفريزر ولسه عاملاه، اعمليه وحطي الخضار بتاعك كده، وابدأي ايه، شيليه على جنب لغايه ما تبداي تشوي. هنا بقى خلاص جينا بقى اليوم، انا تقريبا كنت سبته يومين يعني، بعدها استخدمته على طول. كل اللي عملته ان انا سبكت شويه تسبيكه، قصدي هعمل الرز، وان انا كمان هبدا ان انا اشوي معاكم الشيش. خلاص بقى جاهز، شرب التتبيله بتاعته بقى ممتاز، شلته في الفريزر يعني سهل عليا جدا. عشان كده بقول لكم تابعوا فيديوهات الميزانيه بتاعت كل اول شهر، هتريحكم جدا. هبدا بقى احط بصل وفلفل اللي انا متبلاهم، وهحط دلوقتي قطع الشيش. القطع الشيش دي يا جماعه اللي هي الوراك، وفي ناس بتعمل صدور، بس انا بحبها الوراك، بتبقى جوسي وطريه اكتر من الصدور. طبعا دي حاجه ترجع لك. بتكوني مقطعه اللي هي الاوراق، بتكون مخليه من الجلد اللي عليها، ومخليه من العظم، وتبداي تقطعيها قطع صغيره. انا هنا بقى هشوي في ايه، بدل لو انت عندك جريل ممتاز، مفيش مشكله خالص. حطي الجريل يسخن قوي قوي من غير زيت ولا اي حاجه، وابداي انزلي احنا حاطين في الخلطه بتاعتنا زيت، وابداي انزلي بالشيش بالعصيان بتاعته كده في الطاسه. لو انت عندك جريل او طاسه كبيره، ما عندكيش يبقى ابدأي بقى اعملي زي ما انا عندي كده السلكه بتاعه الشوي. هحطهم في السلكه وهدخلهم الفرن، بس قبل ما هدخلهم الفرن هعمل لهم خطوه بس هتخليهم مميزين جدا، وهقول لكم طريقه التسويه ازاي. بس لو اول مره تشوفيني زي ما قلت لك، اتمنى ان انت تنزلي تعملي لايك للفيديو وتعملي اشتراك في القناه، وهستنى منك تعليق. انا هنا بعمل ايه، بعمل شويه رز مبهرين، وهقول لكم على خطوات هتفرق معاكي بجد في الرز ده. اول حاجه انا بحط بصلايه ما تكون متخرطه، وبحط معاها ورق لورا، وبحط معاها حبهان، وتحطي بقى قرفة خشب. وهنا انا ضفت شويه خضار كده، فاكرين شوربه الخضار اللي كنت عاملاها في الفيديو اللي قبليه؟ لما شلت منهم حبه على جنب، طلعت منهم حبه كده، هيدوني لون وهيدوني طعم حلو قوي وقيمه غذائيه للرز بتاعي. وحطيت مكعب ماجي، والخضار اللي انا حطيته ببدا اشوح الخضار الاول عشان يستوي نص تسويه كده بسيطه قبل ما اضيف عليه الرز. ممكن تديله شويه ميه صغيرين جدا، بحيث ان البسله بتاعتك تستوي وتبقى تمام قبل ما تحطي الرز. انا حطيت مكعب الماجي، وحطيت لها بس سنه
بودره زعفران او لون طعام. في بودره اسمها بودره زعفران يا جماعه، بتجيبيها من عند راجل، عشان في ناس بتسالني سبب اللون الاصفر قوي ده الحلو ده بيبقى من ايه. حاجه اسمها بودره زعفران. هبدأ بقى دلوقتي، حطيت الملح وهبدأ بقى اشوح الخضار بتاعي مع الرز. شايفين لونه بقى حلو قوي ازاي، والبسله الخضراء مع الجزر الاصفر بصراحة بيدي لون وشياكة. يعني العين فعلا بتاكل قبل الفم. انا كده خلاص سقيت الرز الميه بتاعته وسبته على النار. هعمل بقى تتبيله كده حلوه قوي بسيطه، اللي هي معلقتين كاتشب، معلقه صويا صوص، ومعلقه باربيكيو. من اللي هي عندي. لو ما عندكيش يبقى هي معلقه كاتشب وشويه زيت وشويه فلفل اسمر، وقلبيهم في بعض مع شويه بابريكا اللي هي الحمراء البودر، وقلبيهم مع بعض وادهني بيهم. يعني اللي متوفر عندك اشتغلي بيه، المهم ان هي هتدي لون وهتدي طعم حلو. الكاتشب بيفرق في المشويات يا جماعه. هبدا بقى هنا جبت صاجه حطيت فيها شويه زعتر عشان تدي ريحه حلوه. وهبدا بقى ان انا ادهن كل الشيش بتاعي بالصوص اللي احنا عملناه. زي ما قلت لكم الصوص ده عباره عن كاتشب وصويا صوص وبابريكا المدخنه وشويه زيت. وابداي بقى قلبي كله كده، وابداي ادهني وش وظهر في الشوايه بتاعتك. طب هنشوي ازاي؟ انا هو عندك حلين، لا اما تدخلي على فرن سخن قوي قوي عشان خاطر الفراخ بتاعتك ما تبداش تنزل كل الدهون اللي فيها وتنشف، لا اما هتولعي الشوايه بس مش هتبقى على نار حاميه، تبقى على نار متوسطه، وتبداي تقلبي شمال ويمين وتفتحي السلكه وتبدلي. يعني مثلا اللي تحت الشوايه على طول هتلاقيه مثلا خد لون بسرعه، واللي على جنب لسه ما خدش لون، هاتي ده مكان ده وابداي بدلي فيهم. هياخد منك حوالي من نص ساعه ل 45 دقيقه حسب الشوايه بتاعتك، ان انا مش عايزاها تبقى حاميه قوي وتاخد لون وتبقى نيه من جوه، لا انا بديها فرصتها في السوا. عندك جريل زي ما قلت لك سوي على الجريل، مش هياخد معاكي ثواني. انا هنا كنت بحضر بقى ايه عزومه كده يا جماعه، هي للولاد مش لحد غريب يعني، بس هم متعودين دايما ان انا بزوق الاكل كده بطريقه بسيطه. انا ما بكلفش نفسي اي حاجه، بس مجرد ان احنا ايه بدي تزويقه كده بسيطه عشان خاطر افتح نفسهم على الاكل. انا هنا حطيت الرز وحطيت بولتين. طب البولتين دول بقى لازمتهم ايه؟ انا هعمل الرز مدخن، هحط في حمايه وهنزل عليهم بشويه زيت وهقفل الغطا كده، وشوفي طعم الرز ده اتنقل لمكان تاني خالص. تحسي كده ان هو ده رز المشويات فعلا. ده بقى مع الفراخ المشويه مع الكفته المشويه حكايه. وعلى فكره الشيش برضو انا عملته كده، يعني حطيته الصينيه اللي قدامكم دي، وحطيت بس بوله في النص وبرده عملته مدخن. بس يمكن الحته دي ما اتصورتش. بصوا اللحم بتاعها طري ازاي وجوسي ازاي، والتتبيله حكايه. ابتديت بقى كمان خدت البولات فضيت منهم الفحم وغسلتهم كويس قوي وحطيت مكانهم كاتشب وحطيتهم في نفس مكانهم. ويبقى الف هنا وشفا. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم، وتابعوا الفيديوهات القديمه واعملي لايك واعملي اشتراك في القناه عشان تشوفي الميزانيه وتشوفي كل التحضيرات اللي احنا بنحضرها طول الشهر. في يوم واحد في اول الشهر بعمل كل الوصفات الحلوه دي وبشيلها بتبقى جاهزه على كل يوم. هستخدم الحاجه اللي قدامي ازاي وهعمل جنبيها ايه. اسيبكم في حفظ الله ورعايته. هستنى اللايك بتاعكم وهستنى التعليق الحلو. يا رب تكون الوصفه عجبتكم وتكون سهله وخفيفه عليكم، وان شاء الله تجربوها. اسيبكم في حفظ الله ورعايته.